السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وصلتني اختي واحد ال commande، قلت ضروري نشاركها معكم، نوريكم شنو خديت. اول حاجة اختي خديت النيله الزرقاء، نيمت وانا باغا نجرب ال gommage ديالها، ولكن ما كنتش كنثيق في شي حاجه، اي حاجة ما كنثيقش فيها. mais هاد البنيته الغزالة هادي ثقة صراحة ما كاينش، ما عندهاش مع شي حاجة ماشي زوينه. هادشي كلشي bio. هذه النيله الزرقاء كتليق ال gommage الوجه، البشره، هذا الجسم كامل. كتخليها شوية كتفزقي وجهك وتخليها شوية ومن بعد كتقومي، يعني تقدر ديريها لوجهك وديريها وقت الحمام ولا وقت اللي بغيتي تغسلي شعرك. المهم انا نشارك معكم من بعد كيفاش غندير ليها. وهاد la crème chantilly تا هي الوجه والبشره، الوجه والجسم والشعر. يعني قلت لكم هاد سميتو هاد la crème كتليق الوجه والشعر والبشره، وكتقدري démaquiller بها حتى وجهك، يعني الماكياج وداكشي كتليق لكلشي. اختي كتبان فنيونه زوينه، بقى ما حليت حتى حاجة من هادشي. يلا نحلو. الله على ريحه، ريحه فنه، ريحتها واعره. شوفوا كيفاش دايرة ريحتها فنه. هانتي اختي. واختي خديت الزيت ديال الشعر حيت ما بقاش عندي الخاطر باش نبدا نصاوب في الزيوت ديال الشعر. شعري خاصو الزيت وخاصو شي زعما شي حاجة اللي باش نداوي، حيت مع الزيف ولا كيطيح ليا شعري بزاف. خديت هذا كلشي كيقولك زوين، ضروري اختي من حنا نديروه. ايوا ضروري ضروري اختي نداوي شعرنا، ما بقيتش عندي الخاطر باش نبدا ندير الزيوت ونبدا نصاوب وداك الشيء. وخديت العكر الفاسي، ها هو هادو شي هاد جاسمين bio. اختي دارت فينا خير، جابت لينا هادشي زوين طبيعي تل كندا، كتحسي براسك بحال تقديتي من المغرب. وهاد ال blush اختي راه كيدار سميتو حتى هو سميتو تقدري ديريه لفمك وتقدري ديريه هنا زعما هنا. المهم ديش عليا تلفات لي الهضره. نتوما اختي كداير لون فن، بعدا اللوين بعدا زوين. انا مضروب على الالوان الفاقعه، الالوان اللي كتبان عزيز عليا هاد ال rose وعزيز عليا الاحمر، وفي ضفراني تا هما هكاك. المهم ما ديوش عليا. انا اختي حمقاتني هادي، ريحتها فنه فنه فنه، ريحتها ديال الماكلة كوليها. المهم هادو ديال جاسمين bio اختي، هادشي فن فن تبارك الله زوين. المهم النيله باقا ما حليتهاش. قلت لك اختي حليت سميتها النيله الزرقاء، ريحتها فنه، الله على ريحه، ريحتها زوينة. شوفوا واش تتبان لكم كيفاش دايرة دابا نخويها. ريحتها فن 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 ريحتها. المهم اختي دابا منين نبغي نديرها نشارك معكم سميتو، نشارك معكم كيفاش ندير ليها. اختي انا عجبتني هذه، واقيلا غناكلها، ريحتها فنه. هانتي اختي. ايوا اختي هادشي اللي كاين، اللي شريت شي حاجة غنبقى نشاركها معكم اختي. هادشي اللي كاين، هادشي اللي عطا الله. و انا عجبني هذا، كنت محتاجه هاد الزيت صراحة. احسن حاجة انني خديت هاد الزيت حيت مابقاش عندي الخاطر انني نجلس نصايب في الزيوت ولا نبدا نصاوب ونقاد، كنعجز، كنقول اللهم حاجة مصوبه طبيعية مضمونه.